الدراري، شوفوا هاد اللعيبة هادي. شوفوا هذا ثلاثة الحامضات، منتوج مغربي. ثلاثة ديال الحامضات فيهم 75 غرام، 75 غرام. عرفتوا شحال دايرين؟ 34 ريال مغربيه، 34 مغربيه. نضربوا الحساب، 50 ريال، 2 درهم ونص، مضروبة في 34. شوفوا شحال غتعطيكم، شوفوا شحال غتعطيكم. من نص كيلو ما واصلاش. هذا الحامض المغربي. الخوت، بغيت نشارك معكم واحد المعلومه، واحد اللعيبه، والله الا العجب. شوفوا، شوفوا معايا، شوفوا. شهيتها، بغيت نشريها، ما عندنا في الدار. نايضه في الدار، كنت ديما كنحيد وكناكلها. شفتها هنايا تصدمت. ها هي، انا نوريها لكم. كلكم كتعرفوا هذا، كتعرفوا هذا، هذا عرفتوه، هذا داك الحار، كنقولوا له حنا البلوط. ها هو، ما تخيلوش بشحال داير. ها هو، عرفتوا بشحال داير؟ ها ما في. عرفتوا شحال داير؟ درهم الحبه، حبه بدرهم. تخيل معايا، بغيتي تشري هذا حبه بدرهم. هذا الحار هذا. الدراري، اللي طالع من المغرب يجيب معاه شي 5 كيلو، درهم الحبه. جيب معاك شي 5 كيلو وتواصل معايا، انا غنبيعوك. لكن حنا ما غنبيعوش بدرهم الحبه، غنبيعوك بشي ثمن زوين. صافي، اللي طالع يجيب معاه شي 5 كيلو ديال هذا. هذا راه عندنا في المغرب موجود، والله درهم الحبه. ها انتم، ولاوي، ماشي تا مواقد. هذا راه كيحطوه هنايا، واخا كيلو كيتباع وكيشريوه، كيشريوه الدراري اللي ساكنين حدايا كاملين. يلا بارطاجيو هاد المعلومه. عمرو شاف الحوت كيتباع يابس، ميبسينو. هاو كيحماقوا عليه، انواع ديال الحوت. ها شوفوا هذا كيفاش داير يابس، 5 ريال تقريبا، شي 13 درهم، 13 درهم. وهذا 15 درهم، فيه ستة الحبات يابسة. شوفوا هذا عفوا. شو الحوت اللي كنا كنصيدو في الواد كيتباع ب 15، 15 درهم. يلا حماق.